انت شنو تريد تعترض على القانون؟ اخذ تتفرج على التلفزيون. ولد اللي تشر الهدوم، ابن اللي يشتري نساتل البته، ولد اللي تقرض اظافرها، خوات المتعينه. انتوا القانون شنو؟ اكيد كلكم شفتوا وسمعتوا تجاوز احمد البشير في برنامجه التافه على جناب السيد رشيد الحسيني. قالها امير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه: سافل الدرجات يحسد من علا. انا احب اوصل لك رسالة يا احمد البشير، سيد رشيد الحسيني يشرفك ويشرف عشيرتك يا تافه، ولكن العتب اليوم مو عليك، العتب على اللي يتابعك ويدعمك بهذا برنامجك التعبان. خليك ورا ذول السياسيين الفاسدين اللي مثلك ومثل امثالك تنتقص من عندهم وتسبهم وتغلط عليهم، افضل لك من ما تنتقص من السادة والمعممين والمراجع والعلماء. على كل الكلام كثير وطويل، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وانا لله وانا اليه راجعون.